عسلامة، إن شاء الله رمضانكم مبروك. معاكم الشيف أسماء في حلقة جديدة من حاضر إزازي. كما تفهمنا احنا باش نكونوا اقتصاديين وما نلوحوش الماكلة اللي تقعد لنا، surtout اللي هي نظيفة bien conservée في الفريجيدير. احنا اش عندنا اليوم؟ عندي سلطة مشوية قعدت لي من البارح، اللي يقول سلطة مشوية يقول سلطة blanquette. احنا هوني باش نكسروا القاعدة، ماناش باش نعملوا سلطة blanquette وماناش باش نعملوا طاجين سلطة، باش نعملوا فلفل farci. Alors باش نزيدو اللي يحب الكبار bien sûr ينجم يزيد الكبار، باش نحط له طن كارفور باش نحاول ال maximum نحي الزيت نتاعو، باش نزيد نفوحو بشوية تابل، مانيش باش نحط الملح خاطر déjà هي مفوحة الكبار مالح وعندنا الطن كيف كيف، باش نحطو جبن râpé نتاع كارفور، ومن بعد bien sûr باش نزيدو العظم. انا قبل هذا شنو باش نعمل؟ باش نحط ساعة قبل نطيب ال sauce tomate. Alors عندي هوني déjà الطماطم نتاعي مقصوصة، باش نحطها في الطنجره. Alors كيما هي شيشة زيت، اللي يحب زيت زيتونه يحط زيت زيتونه، اللي يحب زيت normal bien sûr ينجم يحط، فما حتى مشكل. Donc نحطوا الزيت، نشعلوا الغاز bien sûr. Alors الطماطم انا نحبها تقعد ديما هكاكا le goût نتاعها حيه، باش نحط لها شوية ثوم bien sûr، شوية تابل voilà، و bien sûr الملح. انا هذاك شنو اللي نحط، واللي يحب bien sûr يحط الحار يحط الحار. انا j'évite في رمضان صيام والكل، donc واحد ماذا بيه يقعد هكا حاجة saine شوية. Alors شنو باش ناخذ؟ باش ناخذ bien sûr كيما قلت لكم السلطة، نحطوها وباش ناخذ نزيد نفوحها بتشيشه تابل كيما قلت لكم. الملح مانيش باش نحط خاطر كل شيء فيه الملح. يا نحط تشيشه ثوم ميسالش. باش نحطوا الكبار، الكبار اللي عندي صغير مانيش باش نقصو، باش فما ناس اللي ما يحبوش الكبار كي تعرضوا كعيبه كبار ينجم ينحيها. Alors باش ناخذوا طن كارفور facile، الحلال نتاعو ما فيه حتى شيء. Donc voilà نردو بالنا bien sûr على ايدينا. باش نحاول ناخذ juste كان الطن، مانيش باش ناخذ الزيت، وكي جينا شوية زيت معناتها ما يقلقش هو après tout. Voilà هاك شفتوه كيفاش طن احمر entier. Alors يلزم الطن حطينا اللي يكفينا، نخلطوهم les ingrédients هذوما نتاعنا. Alors باش نزيدو ناخذو شوية جبن اللي هو déjà حاضر باش râpé. Donc voilà شوية هكا voilà يزي فيه البركة. عندنا عظم كارفور، alors هذه عمايلها الأولى. عمايلنا الثانية باش نخلط ونشوف. أما bon نعرف اللي احنا باش نزيدو خاطر نعرفوا اللي هو كي باش نقليو هكا حاجة فيها العظم نحطو بزيت باش يشد الخليط مع بعضه. Donc هوني كيما قلت لكم باش نزيد كعيبة باش نختارها ماهيش كبيرة. Et hop voilà ونخلطو. باش نبداو نحضرو الزيت نخليه يبدا يسخن. Alors déjà الغاز انا شعلته قبيلة شوية باش تحمل القلايه. ونبداو نحضرو في الفلفل كيما نحبو نقصو هكا ومن بعد طريفات الفلفل هذوك نقصوهم في الصوص، والا نحبو juste نقعرو نحيو كان alors الزريعه bien sûr، كان البقعة نجمو نحطو فيها ال farce tant mieux. Voilà نخليو هكاك توا يهبط وحده. نحطو هكاكا. Alors ça y est، عبينا الفلفل نتاعنا، فقدنا الصلصه لقيناها presque طابت، زيت حمى بالقدا بالقدا. Donc كيما تشوفوا فيا حطيت هكا الفلفل في صحن فيه شوية فرينه باش la farce هذيك ما تخرجش. Alors voilà، نحطو هكا. Normalement احنا هوني نحاولوا نبعدوا le maximum من الزيوت، ردوا بالنا حتى كي باش نقلبوا بحاجة هكا ايديها طويل. Voilà، انا هوني عندي كراين نخزر له اللي هو راهو اموره واضحة باش نخرجوه. Voilà، نخرجوا بالقرن بالقرن. كما قلت لكم لازم الحاجة باش نخرجوا بها تكون ايديها طويل باش نردوا بالنا ما نتعرقوش بالزيت. Voilà، c'est bon، هوني حضر كل شيء. بقى لنا توا كان باش نحطوا الفلفل والصلصه والبطاطا الفخيت اللي قليتها قبيلة انا، ونزينوا الصحن نتاعنا ونوريكم ال résultat. كيما تراو ال plat نتاعنا حضر، ملي كان entrée سلطة مشوية ولا فلفل farci، plat كامل يوكل الناس الكل بالصوص نتاعو والفريت نتاعو، وهكاك اقتصدنا في الوقت وفي الفلوس. وما تنساوش باش تعاودوه ال plat هذايا وتعطيونا رايكم وتشاركوا معنا وتحطوا اسم ال plat في commentaire، هكاك تنجموا تربحوا معنا وصلة شراء بقيمة 500 دينار في كل حلقة. مرحبا بكم وشهية طيبة.